أحد أشهر الحجج التي يستخدمها المسلمون وغيرهم من أتباع الديانات الأخرى في الدفاع عن معتقداتهم هي استخدام المصدر كدليل. المنطق من هذه الحجة كالتالي: بما أن هذا القول أو هذا الجدل وصل إلينا من هذا المصدر، إذن هو صحيح بالضرورة وبشكل تلقائي. بما أن هذا الإنسان أو هذا الكتاب قدم إلينا معلومة ما أو فكرة ما، إذن هي صحيحة بالضرورة لمجرد أنها جاءت من هذا المصدر، ولا تحتاج إلى أي أدلة أو براهين أخرى. كل من يلجأ لهذه الحجة يستخدم مصدر الجدل أو الفكر كدليل على صحة هذا الجدل أو الفكر. مثلا المسلم قد يقول: ورد في البخاري أن من تصبح ب7 تمرات عجوة لم يضره سم ولا سحر ذاك اليوم. بما أن هذا الحديث جاء في صحيح البخاري، إذن هو صحيح دون شك. هذا المسلم يستخدم المصدر أي صحيح البخاري كدليل على صحة هذا الحديث. ومثال ثاني: المسيحي قد يقول: البابا ليو العاشر زعم أن من يشتري صكوك الغفران يضمن مكانا له في الجنة. بما أن البابا هو من قال أن صكوك الغفران تدخل مشتريها الجنة، إذن لابد أن يكون كلامه صحيحا. هذا المسيحي يستخدم المصدر أي البابا ليو العاشر كدليل على صحة هذا الاعتقاد. ومثال ثالث: طبيب عشوائي قد يقول: أكل مخ الخرتيت يمنح آكله قوة جنسية مفرطة. أنا لدي أكثر من 30 سنة خبرة في مجال الطب ونشرت مئات الأبحاث، ولذلك كلامي صحيح بالضرورة. هذا الطبيب يستخدم المصدر أي خبراته وشهاداته وأبحاثه كدليل على صحة هذا الزعم. ما المشكلة في هذه الحجة؟ ما المشكلة في استخدام المصدر كدليل على صحة الفكر أو الجدل؟ المشكلة أن المصدر ليس دليلا على صدق الفكر أو الجدل، ولا يؤثر على صحته أو عدم صحته على الإطلاق. الفكر أو الجدل يجب أن يحلل وينتقد ويدرس بغض النظر عن مصدره. في حالة المسلم، كون هذا الحديث موجود في صحيح البخاري لا يعني أنه صحيح بالضرورة، وأيضا لا يعني أنه خطأ بالضرورة. يجب أن نثبت صحة أو خطأ هذا الحديث بالدليل وبالبرهان، لا أن نصدق صحته بعمى لمجرد أنه ورد في صحيح البخاري. لكل من يصدق هذا الحديث، أنت بإمكانك أن تثبت صحته بسهولة. كل ما عليك فعله هو أن تأكل 7 تمرات صباحا ثم تشرب جرعة سم. لو لم تمت إذن الحديث صحيح، ولكن لو مت إذن الحديث غير صحيح. ولكن المشكلة أنه لا يوجد أي دليل مطلقا على صحة هذا الحديث. نحن مطالبون بتصديق هذا الحديث بعمى لمجرد أنه ورد في صحيح البخاري، وهذا ليس دليلا كافيا ولا مقنعا، بل أنه ليس دليلا من الأصل ولا يعطي هذا الحديث أي مصداقية. نحن لسنا مطالبون بتصديق هذا الحديث إلا إذا كان هناك دليلا منطقيا أو علميا يؤيده ويثبت صحته. في حالة المسيحي، لمجرد أن البابا هو من قال أن شراء صكوك الغفران تدخل الجنة لا يعني أنه صحيح بالضرورة، وأيضا لا يعني أنه خطأ بالضرورة. يجب أن نثبت صحة أو خطأ هذا الزعم بالدليل وبالبرهان، لا أن نصدق صحته بعمى لمجرد أن البابا هو من قاله. لكل من يصدق هذا النوع من الفكر أنه بإمكانك شراء مكانا لك في الجنة بالمال، لا يمكنك أن تثبت صحة هذا الزعم لا بالمنطق ولا بالأدلة العلمية. فلم يرجع أي إنسان من الموت ليثبت صحة أو عدم صحة هذا الزعم. وحتى لو فرضا عاد إنسان من الموت وأكد هذا الكلام، هذا أيضا ليس دليلا كافيا. كما أنه ليس من المنطق أن تكون الجنة للأغنياء فقط. المسيحيون مطالبون بتصديق هذا الكلام بعمى لمجرد أن البابا هو من تفوه به، وهذا ليس دليلا كافيا ولا مقنعا، بل أنه ليس دليلا من الأصل ولا يعطي هذا الزعم أي مصداقية. نحن لسنا مطالبون بتصديق هذا الزعم إلا إذا كان هناك دليلا منطقيا أو علميا يؤيده ويثبت صحته. في حالة الدكتور، كون هذا الدكتور متخصص وخبير في مجال الطب لا يعني أن كلامه حول أكل مخ الخرتيت صحيح بالضرورة، وأيضا لا يعني أنه خطأ بالضرورة. يجب أن نثبت صحة أو خطأ هذا الزعم بالدليل وبالبرهان، لا أن نصدق صحته بعمى لمجرد أن هذا الدكتور هو من قدمه.
بإمكان أي إنسان أن يثبت صحة أو خطأ هذا الزعم بسهولة. كل ما عليه فعله هو أن يقوم ببعض التجارب العلمية على بعض المتطوعين. لو أكل مخ الخرتيت منح المتطوعين قوة جنسية مفرطة مقارنة بغيرهم، إذن كلام الدكتور صحيح. ولو لم يختلف أدائهم الجنسي عن غيرهم، إذن كلام الدكتور خطأ. هل نحن مطالبون بتصديق زعم الدكتور لمجرد أنه لديه خبرة في مجاله وبعض الشهادات، أم أنه يجب عليه أن يقدم أدلة وبراهين علمية لإثبات نظريته؟ خبرة الدكتور في مجاله ليست دليلا كافيا ولا مقنعا، بل أنها ليست دليلا من الأصل ولا تعطي هذا الزعم أي مصداقية. نحن لسنا مطالبون بتصديق هذا الزعم إلا إذا كان هناك دليلا منطقيا أو علميا يؤيده ويثبت صحته. الكثير من المسلمين لديهم مشكلة في طلب الدليل عندما يتعلق الأمر بالدين، ولكن ما هي المشكلة في طلب الدليل؟ هل نحن مطالبون بالتصديق الأعمى دون الشك والاستجواب، أم بالتفكر والتدبر والسؤال والدراسة وطلب الدليل؟ لو فرضا مجرم نصحك بمعاملة الناس بإحسان، كلنا سنتفق أن هذه نصيحة جيدة ومفيدة، فهل كون هذا الإنسان مجرم يؤثر على صحة هذه النصيحة؟ هذه النصيحة قد تخرج من فم أي إنسان أو توجد في أي كتاب، فهل اختلاف المصدر يؤثر على صحتها؟ ولو فرضا إنسان صالح عنده عدة شهادات نصحك بمعاداة كل من خالفك الرأي، هذه النصيحة سيئة وضارة مهما كان مصدرها ومهما زادت شهادات الإنسان الذي تفوه بها. فلماذا تصبح النصيحة السيئة فجأة جيدة عندما تأتي من مصدر معين؟ لماذا يصبح الفكر الظالم فجأة عادلا عندما يأتي من مصدر معين؟ الفكرة قد تأتي من 1000 مصدر مختلف، ولذلك يجب ألا يكون للمصدر أي تأثير على صحة أو عدم صحة هذه الفكرة. الفكر أو الجدل يجب أن يحلل وينتقد ويدرس بغض النظر عن مصدره، ولكن ستلاحظون أن المسلمين يعطون المصدر أهمية فقط في حالتين: الحالة الأولى لتأييد آرائهم ومعتقداتهم الحالية، خصوصا إن لم يكن هناك أدلة على صحتها. في هذه الحالة يستخدمون المصدر كوسيلة لإثبات صحة زعمهم وأيضا لإسكات الناس. مثلا، بما أن السبي نسب للرسول، إذن هو بالضرورة أمر مباح ومبرر. كل من يعترض عليه فهو يخالف الرسول، واجبنا السمع والطاعة دون استجواب. في هذه الحالة ينسبون كلامهم للخالق وللرسول ليعطوه مصداقية وليسكتوا الناس. الحالة الثانية لإبطال كل ما خالف آرائهم ومعتقداتهم الحالية. في هذه الحالة يعطون المصدر أهمية من أجل الهجوم على شخص المعارض، يعتقدون أن الهجوم على شخصه يبطل حججه بشكل تلقائي. مثلا، لو قدم إنسان ما بحثا يخالف الموروث ويخالف معتقدات مئات الملايين من المسلمين، معظم المعارضين سيهجمون على شخصه. من أنت لكي تتحدث في الدين؟ ما هي مؤهلاتك؟ هل لديك شهادات في علوم الدين؟ اعترف، ما هي ديانتك؟ الهدف من وراء هذا الهجوم هو إبطال حجج هذا المعارض بتشويه سمعته ومصداقيته. والمصيبة أنه حتى إن كان هذا الإنسان مسلما ولديه عدة شهادات من أرقى الجامعات الإسلامية، هذا لا يعنيهم ولا يهمهم في شيء. هم يرفضون كلامه لمجرد أنه يخالف آرائهم ومعتقداتهم، وليس لأنه غير متخصص أو حتى غير مسلم. بينما لو هذا الإنسان قدم بحثا يوافق الموروث ويوافق معتقدات الملايين من المسلمين، سيتقبلون بحثه ويؤيدونه بشكل تلقائي. لن يسأله أحد عن تخصصه أو ديانته، ولن يشكك أحد في مصداقيته أو مؤهلاته. سيتقبلون ويؤيدون كلامه لمجرد أنه يوافق آرائهم ومعتقداتهم. الموضوع ليس موضوع شهادات ولا مؤهلات، وإنما موضوع موافقة أو مخالفة الرأي والاعتقاد. كل من يخالف آراءهم ومعتقداتهم يرفضون كلامه حتى وإن كان رسولا من عند الخالق، وكل من وافق آراءهم ومعتقداتهم يقبلون كلامه حتى وإن كان غير متعلم وغير مسلم. مصدر الجدل أو الفكر لا يؤثر على صحته أو عدم صحته بمنتهى البساطة. عندما تتعرض لأي فكر أو جدل لا تتقبله بعمى مهما كان مصدره، بل حلله وانتقده
وادرسه جيدا قبل أن تقرر صحته أو عدم صحته.